كلشي كيتحمل المسؤولية اليوم في مقتل الشابة نورا. كل مرة غادي يجي واحد يموت وغادي نسكتوا عليه. اليوم فاجعة بما تحمله الكلمة من معنى، ما عندنا ما نقولوا، هادشي اللي كاين. كنقول للهضراوي انك يجب تقديم استقالتك. اما بحال هذا الزمر هذا، هاد المسؤولين ديال 3 ريال بزاف على امهم يعرفوا ما هي ما معنى كلمة الرجاء، لان الناس كتموت هما جايين كيتصوروا. الله يخبر الباب والشقف في هاد الليلة هادي. راه غادي نرجعوا، شوف الاخ، راه غادي نرجعوا لسوء التنظيم. راه ماشي اول ماتش كيكون فيه سوء التنظيم. donc اليوم اللي كيتحمل المسؤولية هو اللي كينظم ديك البلاصه، يا كازا ايفنت يا اللي كيقطع. donc كلشي كيتحمل المسؤولية اليوم في مقتل الشابة نورا، وهذا هنا يجب فتح تحقيق، لانه يجب ربط المسؤولية بالمحاسبه. راه ماشي كل مرة غادي يجي واحد يموت وغادي نسكتوا عليه. اليوم كلشي كيتحمل المسؤولية باش بنت تمشي، باش يشتفوا عليها، باش وقوه وقمة انك عندك ticket وواحد داخل في بلاصتك، وباقي عندنا حنا باك صاحبك وخوتي وعمتي وخالتي. كاع كيخلص 1500 درهم وما داخلش. هنا غادي نرجعوا لسوء التنظيم، دائما غادي نرجعوا لسوء التنظيم. اليوم فاجعة بما تحمله الكلمة من معنى، ما عندنا ما نقولوا، هادشي اللي كاين. donc كلشي كيتحمل المسؤولية من بلاصتو. كاين اللي كيقول لك حتى zone 6 هي دايرة اشكال لان ما مفتوحاش وكتهز، هي تقدر تخفف هذاك الجمهور اللي جا قوي. شوف، الجمهور جا قوي، zone 6 مسدوده. ماشي قبل ما تكون zone 6 مسدودة كان دائما سوء التنظيم. donc ملي ما كنعرفوش ننظموا شي حاجه، كيف يعقل ان باغيين ننظموا كاس العالم وحنا ما كنا قادينش ننظموا تا مباراة ديال الاهلي والرجاء ما قادرينش ننظموها بداك الكون؟ كيفاش بغيتي تنظم كاس العالم؟ donc خصنا نفيقوا شويه، بركة علينا من ديك الهضرة الزايده. وانا مرة اخرى كنقول للهضراوي انك يجب تقديم استقالتك، لانك انت حنا سمعنا انه قدم خاصو يمشي في حاله، خاصو يمشي في حاله. هذاك السيد وصمة عار على فريق الرجاء البيضاوي، لا هو لا بعض المنخرطين اللي كاينين في الرجاء البيضاوي، منهم بودريقه ainsi de suite. كل شفار كان في هذه الحقبة ديال هاد الناس هادو اللي وصل الرجاء لهادشي خاصو يمشي في حاله، لان كاينين الناس اللي كتموت على ود الرجاء. الا انتم باغيين غير المناصب وتشهروا بسميت الرجاء، كاين الموت الناس اللي كتعطي الروح ديالها باش تمشي. مرة مات داكي بكسيده وحنا غاديين نتفرجوا في الماتش ديال الرجاء والشباب، مشى في مقتبل العمر ديالو في كسيده. علاش جاي الحب الفرقه؟ اما بحال هذا الزمر هذا، هاد المسؤولين ديال 3 ريال بزاف على امهم يعرفوا ما هي ما معنى كلمة الرجاء، لان الناس كتموت هما جايين كيتصوروا. الله يخبر الباب والشقف في هاد الليلة هادي. وزيد عليهم دوك المنخرطين ديال 3 ريال تا هما، الا ما قادينش تسيبوا في حالكم. الا جايين هنا الرجاء ماشي جاي باش تصفي حساباتك، باغي تصفي حساباتك في الزنقه، لانك السي البدراوي ما عندكش كاريزما بزاف عليك. الرجاء كبيرة عليك، الرجاء ماشي شركة ديال الزبل. الا انت زبال بزاف عليك الرجاء. واللي طلعوه حتى هما كيتحملوا مسؤولية هذا الشيء. انا شفت دراري غاديين وكيحلفوا، كيقولوا بهذا الشيء اللي شفنا والله لا بقينا جينا لل terrain، كيحلفوا وكيقطعوا التي و بحال هذوك الناس هما اللي كيكرهوك فريق، كيف كيكرهوك انك تمشي لل terrain. ما غاديش يكرهوك في حب الرجاء، ولكن كيكرهوك انك تمشي لل terrain وانك تمشي تشجع فرقتك. ولكن خاصهم يعرفوا ان الرجاء البيضاوي عندها جماهير قوية وعندها قاعدة قويه. احنا ما عندناش. هذوك الزبل خاصهم يمشيو في حالهم. وانا باقا كنقولها، البدراوي ورباعته وداك المنخرطين ديال 3 ريال، وقتكم جا، سيروا في حالكم. اللي ما عندوش قوة انه يهضر ويدافع على الرجاء من المنخرطين، غير سيروا في حالكم، بركة علينا من فيسبوك باش نتفاهموا. لان باش يموت واحد وانتم جالسين تماك على السيجار وهذا، وتدخل انت ال VIP مرتاح مع دماغك، انا كنقول لك vraiment il faut se casser. ما عندكم ما ديروا بالرجاء، انتم وصمة عار على ذاك الفريق. صوفي، اخر حوايج اللي شفتي في هذه البنت هذه اللي توفات وبقات راسها دابا في الكيف ديالها؟ شوف، انسانه المعاملة ديالها كلها زوينه. طلعوا باش تسمعوا الشهادات ديال الناس في حقها، ما كاينش شي واحد كيقولها فيها خايبه. ذنبها انها كتبغي الرجاء، point. ذنبها ان اليوم مشات كتفرج في فرقتها، وذنبها ان الرجاء عندها مسؤولين ديال الزبل، pardon du terme. هذا هو الذنب ديال هذه البنت اللي مشات اليوم، وذنب هذه البنت هذه والدم ديالها غادي يبقى في عاتق المسؤولين والمنظمين ديال اليوم. الروح ديالها اثر فيك؟ اكيد، راه كتبقى من غير بنت دربنا راه كتبقى رجاويه، كتبقى انسانه. من غير هادشي كامل راه بنادم صاحبي اللي مات. واش مش اللي ماتت؟ راه بنادم اليوم اللي مات، راه ماشي اي واحد مات زعما عادي غادي ندوزوها. يحط راسو هذاك المسؤول وداك اللي كيقاد داك ال terrain، تكون بنته ولا تكون مرته ولا تكون امه، يحط راسو في هادشي. اليوم حنا كنقولوا ان هادشي كتبقى وصمة عار على المسؤولين ديال فريق الرجاء البيضاوي، على المنظمين.